Fun lessons. سلمى والمطر. الله الذي ينزل المطر وينبت الزرع. في صباح بارد جلست سلمى الصغيرة مع والدتها في غرفة المعيشة. كانت السماء رمادية وقطرات المطر تتساقط برفق على زجاج النافذة. اقتربت سلمى ووالدتها من النافذة. ماما، انظري، المطر ينزل. نعم يا سلمى، إن الله تعالى هو الذي ينزل المطر ليسقي الأرض وينبت الزرع. ماما، ماذا يحدث لو لم ينزل المطر أبداً؟ تعالي معي يا سلمى، انظري إلى هذا الكتاب. ماذا ترين؟ أرى صورتان، هنا صورة أرض فيها شقوق، لماذا؟ هذا ما يحدث يا سلمى إذا لم ينزل المطر. ستصبح الأرض جافة، ولن تنمو الأشجار والزهور، ولن نجد ماء نشربه، وستتضرر الحيوانات والناس معا. يا إلهي، هذا مخيف جداً. وماذا يحدث عندما ينزل المطر؟ انظري إلى الصورة الأخرى. عندما ينزل المطر تشربه الأرض، وتخرج النباتات الخضراء الجميلة، وتمتلئ الأنهار والآبار، وتفرح الطيور والحيوانات، ويشرب الناس الماء النظيف. هيا لنخرج تحت المطر. نظرت سلمى إلى قطرات المطر. ماما، وماذا يقول الناس عند نزول المطر؟ نقول اللهم صيباً نافعاً، أي مطراً مفيداً ينفعنا ولا يضرنا. وبعدما ينتهي المطر ماذا نقول؟ نشكر الله ونحمده ونقول مطرنا بفضل الله ورحمته. الحمد لله على المطر، إنه جميل ومفيد لكل المخلوقات. نعم يا حبيبتي، فالمطر رحمة من الله، تستفيد منه النباتات لتكبر، وتشرب الحيوانات، ويملأ الآبار والأنهار، وتصبح الدنيا خضراء جميلة. قال الله تعالى: وأنزلنا من السماء ماء طهورا. عادت سلمى ووالدتها إلى داخل المنزل، وبقيت سلمى تنظر من النافذة، تراقب حبات المطر تتساقط وتبتسم، وهي تفكر كيف يملأ الله الأرض بالخير والبركة.